أربيل عاصمة إقليم كردستان العراق. هل المعيشة بأربيل غالية؟ هل فيها فرص عمل متوفرة؟ هل الإقامة فيها سهلة؟ وشو هي إجراءاتها؟ هاي المعلومات وكتير معلومات أخرى رح نحكي عنها بهذا الفيديو بناء على طلبكم بالفيديو السابق، ولأنه كتير منكم بيعرف أني صرت مقيم بأربيل من فترة، فربما صار بإمكاني أقدم لكم معلومات موثوقة ووافية عن هذا الموضوع إلى حد كبير، مثل ما عودتكم بفيديوهاتي لحتى سهل عليكم الوصول للمعلومة المناسبة واللي عم بتدور عليها تحديدا. بهذا الفيديو رح أقسم الفيديو لخمس محاور أو خمس أقسام: قسم قانوني، قسم اقتصادي، قسم متعلق بالسكن، والقسم المعيشي، وسمات عامة عن أربيل. قبل ما نبلش بالفيديو بتمنى اذا مو مشتركين بالقناة تشتركوا وتفعلوا زر التنبيهات، واذا عجبكم الفيديو حطوا له لايك وشاركوه مع رفقاتكم او شاركوه مع اي حدا مهتم بالمعيشة في اربيل. اولا الشق القانوني اللي هو بنقصد فيه الفيزا والاقامة. كيف ممكن الحصول على الفيزا؟ فيزا اربيل هي فيزا الكترونية بيتم استصدارها الكترونيا. هي فيزا سياحية، فينا نقول انها بتشبه كتير فيزا دبي السياحية، لانه بحاجة انه كفيل يقدم لك عليها، والكفيل هي بتكون شركة تشتغل بهذا المجال، فانت بتتواصل مع الشركه بتقدم لك هي على الفيزا، بتطلب منك صوره جوازك، مفترض انه بتصدر الفيزا خلال ايام، وكاقصى حد ممكن تطول لاسبوعين. وطبعا بيكون الاتفاق مع هي الشركه على مبلغ بيشمل الفيزا وبيشمل الاقامه ايضا، لانه هي الشركه مطلوب منها انه هي تكون مو بس كفيلتك بالفيزا، وتكون ايضا كفيلتك لاول سنه بدك تقيم فيها باربيل. طبعا بعض الشركات عم تقدم فيزا بدون الحاجه لانك تتفق معها على الاقامه، وهي كمان خيار جيد بالنسبه للي عم يبحث انه انا جاي اشوف زياره، واذا عجبني الوضع ممكن اقدم على الاقامه، واذا ما عجبني بحمل حالي وبرجع. الان الاقامه اجراءاتها كثير بسيطه، ما معقده، لكن بتاكل وقت وفيها مراحل. المرحله الاولى بعد ما توصل على اربيل، اذا مضى الشهر وما قدمت على اقامه وما استصدرت اقامه، فانت دخلت بالمخالفات، ومخالفه كل يوم تاخير 20,000 دينار، تقريبا 13 14 دولار. الان قررت انك انت تقدم على اقامه باربيل، بتروح على الشركه يلي استصدرت لك الفيزا، بتسلمها جواز السفر. بعد كم يوم بيطلبك المحامي اللي بتتعامل معه هي الشركه، بيطلبك لكاتب العدل. هنيك فقط عليك انك تبصم على عقد عمل. المرحله الثانيه بيطلبوك لفحص الدم، بيجي اسمك على مركز فحص الدم للاقامات. بعد مرحله فحص الدم بايام وربما اسبوع اسبوعين، يعني حسب الضغط حسب الازدحام، بتنطلب للمرحله الاخيره وهي المشاهده. المشاهده بتكون عند القاضي لحتى يتاكد انك انت موجود. ثاني يوم ثالث يوم الشركه بتقول لك تعال خذ الاقامه وسدد باقي المبلغ. الاقامه في اربيل ميزاتها تسمح لك بالسكن، استئجار بيت مثلا، تملك سياره، العمل. وبالنسبه لتملك البيت في كردستان ممنوع تملك غير العراقي، ولكن في المجمعات السكنيه الحديثه هناك استثناء، مسموح للأجانب بتملك الشقق في المجمعات الحديثة، ولكن بصيغة معينة خاصة. القسم الاقتصادي فيما يتعلق بفرص العمل للعمال، للأسف كل المقيمين الآن في أربيل بيقول لك قبل سنوات كان في فرص عمل متوفرة خاصة للعمالة الأجنبية، الآن في ندرة وشح كبير جدا جدا، وحتى لما بتلاقي رح يكون الأجر كتير زهيد لسبب بسيط، لأنه في ضغط كبير جدا للعمالة الأجنبية، وهذا الشيء عم يؤدي لنزول مستوى الرواتب والمعاشات اللي تعطى للأجانب. هل أنا أنصح أي شخص عم بده يبحث عن عمل يجي على أربيل؟ ما بنصحه إلا في حالة واحدة، إنه يكون صاحب العمل متفق معه سلفا وقايل له تعال أنا في عندي هذا العمل الفلاني وبدي إياك له، هو بيعرفه وواثق فيه، يجي بناء عليه، وإذا كان الراتب مناسب. رح نحكي عن مستوى المعيشة وبناء عليه ممكن الواحد يحدد هل هذا الراتب مناسب أو لا. هلا إذا كانت فرص العمل شحيحة وقليلة كتير بأربيل وبكردستان العراق بشكل عام، لكن من ناحية الاستثمار فالبيئة خصبة جدا جدا، وبيئة استثمارية بامتياز. في فعلا في فرص للاستثمار، وحتى ما بالضرورة تكون رؤوس أموال ضخمة، ممكن برؤوس أموال بسيطة إلى حد ما إنشاء مشروع. حتى المشاريع الصغيرة ممكن هون تمشي وتتطور وتغني صاحبها أيضا عن البحث عن عمل أو وظيفة أو مهنة حرة. فهل أنا أنصح بالاستثمار في أربيل وفي كردستان؟ بدون شك. أعتقد أنه مقارنة بكثير من الدول المجاورة هي فعلا بيئة تستحق المخاطرة، لأن الاستثمار دائما فيه مخاطرة، تستحق المخاطرة وتستحق الاستثمار، والعوائد فيها أعتقد أنها جيدة. من الأشياء المهم جدا تعرفها أنه أسواق أربيل متنوعة بشكل رهيب، بشكل كبير جدا جدا. أعتقد أنه بيشبه
إلى حد ما تنوع أسواق الخليج، أقصد من ناحية البضائع الموجودة ومن ناحية الطلب على هي البضائع. هذا الشيء ممكن يساعد المستثمر يبحث عن فرص أكثر تنوعا للاستثمار. أما بالنسبة للغلاء والمستوى المعيشي، أربيل مثل كل أنحاء العالم شهدت موجة غلاء في الفترة الماضية، فترة كورونا وما بعد كورونا، ولكن قياسا بالدول المجاورة، كل الدول المجاورة تقريبا هاي النسبة كانت بسيطة ومسيطر عليها. طب كيف فينا نصنف أربيل وكردستان العراق من ناحية الغلاء؟ هل هي غالية جدا؟ هل هي متوسطة الغلاء؟ هل هي رخيصة؟ بكل بقعة في العالم ما ممكن أبدا تعطيها هذا الوصف إلا بالمقارنة مع دول أخرى. يعني مثلا أنا إذا بدي أقارن أربيل مع تركيا فهي أرخص منها بنسبة لا بأس فيها، لكن هذا ما بيعني أنه ما في أشياء ربما تكون بغلاء تركيا، أو ربما حتى أغلى بشوي، لكن هي أشياء نادرة حقيقة. بالمحصلة العامة رح تلاقيها أرخص. بنفس المبدأ وبنفس طريقة القياس إذا قارنتها بسوريا رح تلاقي سوريا أرخص، خاصة السكن وأجار البيت. إذا قارنا أربيل بمصر فكمان أيضا مصر ربما تكون أرخص، لكن مو أرخص بكثير. وبحسب معلوماتي إذا قارنا أربيل ببغداد اللي هي عاصمة العراق فهي أرخص، لكن فرص العمل في بغداد أكثر وأكثر تنوعا ومتوفرة. القسم المتعلق بالسكن، الآن أنماط السكن الموجودة في أربيل في عدة أنماط. أكثر نمط شائع ومنتشر بالنسبة لكل أهل أربيل، ليس فقط بالنسبة للأجانب، هو نمط البيت المستقل، اللي هو عبارة عن طابقين غالبا، عبارة عن أنك تدخل من باب بيكون في فسحة خارجية صغيرة، بعدين بتفوت عندك بابين، باب للمطبخ وباب للصالون، اثنيناتهم بيطلوا على هي الفسحة الخارجية. بتفوت منهم على هول داخلي، قاعة داخلية، جوا بيكون غرفة أو غرفتين، وأيضا فوق بيكون غرفة أو غرفتين. طيب هاي المناطق العادية، لكن في عندك المجمعات السكنية اللي فيها أبراج وفيها أبنية، في مجمعات فيها أبراج وفيها بيوت مستقلة وفيها حتى فيلل. النمط المحبب والمفضل لأهل أربيل هو البيت المستقل أو الفيلا، لكن أيضا بالنسبة للأجنبي هذا النمط من البيوت حيكون أرخص له أيضا من المجمعات، لأنه موجود في مناطق غالبا ما في عليها سكيورتي، ما مخدمة بنفس الطريقة اللي تخدم فيها المجمعات. بعد شوي حنحكي عن مميزات كل نمط من السكن. الآن هذا السكن ببلش بال100 $150 وانت صاعد ل$300. أكثر من هيك بيكون ممكن يكون فيلا، أو ممكن يكون فيلا ممكن يكون كبير كتير. طبعا نحن عم نحكي هون عن مناطق شعبية أو شبه شعبية، مناطق متوسطة، لكن لما بنروح لمناطق وسط البلد موجودة بالمربع الذهبي، هون نحن حنحكي عن أسعار أعلى بكتير. بالنسبة للشقق السكنية داخل المجمعات فالأمر مختلف، غالبا بتبلش أسعار هي الشقق، خلينا نتخذ الغرفتين وصالون كمثال أساسي في هذا المجال. غرفتين وصالون غير مفروش غالبا ببلش سعرهم ب 350 وانت صاعد. طبعا نحن عم نحكي 350 مو معناتها انه غالبيه البيوت هيك، غالبيه البيوت حتلاقيها تتراوح ما بين ال 500 450 فوق ال 500، ممكن توصل الاسعار لل 1000 وحتى اكثر من هيك $1500 حسب المنطقة وغلاءها، حسب المجمع. وكل ما بعدت عن مركز أربيل للأطراف كل ما حتلاقي الشقة في المجمع أرخص بكتير، ممكن توصل ل $350 وحتى أقل، مع أنه ممكن يكون مجمع جديد نوعا ما، يعني عمره عدة سنوات، وممكن تكون شقة نظيفة بشكل جيد. المفروش يعني غالبا لا يمكن أنه يوجد مفروش مهما كان مكان المجمع، مهما كانت مواصفاته، ما ممكن أنه يكون أقل من $500 فما فوق. نقطة توفر المنازل نقطة مهمة جدا جدا، لأنه في بعض الدول ممكن تكون الإيجارات مقدور عليها لكن غير متوفرة. نقطة مهمة جدا بما يتعلق بالسكن اللي هي الفواتير. الآن خلينا نحكي عن الكهرباء. الكل تقريبا بيعرف أنه بأربيل مثل بقية العراق في عندك مشكلة بأنه الكهرباء الوطنية لا تغذي الشبكة طوال الوقت خلال اليوم، بتجي فترات وبتنقطع فترات. في مولدات ضخمة على مستوى مجمعات ومدن سكنية تشتغل بشكل مؤقت بديل عن الشبكة الوطنية لبينما ترجع الكهرباء الوطنية. طيب الكهرباء الوطنية لها فاتورتها بسيطة جدا. الكهرباء اللي بتجي من المولدة اللي هو الاشتراك أو الأمبيرات أو المولدة على حسب تتسمى عدة أسماء هون، تجي بشكل مستقل فاتورة لحالها، والمجمعات بتندفع بشكل مسبق بالكرت، بيستهلك منه بشكل يومي وبيبين عنده أصلا برنامج تطبيق شو عم يستهلك كل يوم وقديش راح من الرصيد يلي هو حاطه. فاتورة الكهرباء غالبا بتكون عالية جدا، وبناء على حسب الاستهلاك، نمط الاستهلاك. إذا كنت عملت شوية إدارة رح تكون الفاتورة معقولة محتملة، أما
إذا الأمر ما كان فيه أي إدارة فحتكون فاتورة باهظة إلى حد ما. بالنسبة للغاز في البيوت العادية، في البيوت المستقلة، فأنت بتجيب جرة غاز، لكن بالمجمعات السكنية في قسم منها الغاز ممدد للبيت تقريبا مثل تركيا، لكن بدل ما تكون فاتورة شهرية بتكون عبارة عن أيضا شيء شبيه بالكهرباء، دفع مسبق، تعبئة رصيد بالكرت. وطبعا الغاز فينا نقول انه رخيص، لا يقارن ابدا بالكهرباء. الان الشق المعيشي فيما يتعلق باللغه، كلاتنا بنعرف انه لغه كردستان العراق هي اللغه الكرديه، هي اللغه الاساسيه، اللغه الكرديه، اللهجه الصورانيه. لكن ما هي اللغه اللي مطلوب من الاجنبي يتعامل فيها لما يجي على اربيل؟ في اربيل تقريبا معظم السكان الاكراد بيتكلموا اللغه العربيه او بيتحدثوها. البعض منهم بيتحدثها بطلاقة، البعض منهم بيتحدثها نوعا ما بتقل لكن بيفهمها بشكل جيد. فهي ميزة بالنسبة للأجنبي اللي بيتكلم اللغة العربية. أيضا اللغة الإنجليزية موجودة في معظم الأوساط اللي بيحتاجها الأجنبي، بيحتاج إنه يحتك معه، فهي أيضا ميزة مهمة جدا، وفي عناية لا بأس فيها باللغة الإنجليزية. اللافتات الإرشادية في الشوارع وحتى في المؤسسات وفي كل مكان تقريبا مكتوبة غالبا ما بقول بشكل كامل لكن غالبا مكتوبة بثلاث لغات، بالكردية، بالعربية، بالإنجليزية. من الأشياء المهمة جدا التنوع السكاني في أربيل. كما قلنا السكان الأصليين هن الأكراد، لكن في عراقيين عرب قادمين من محافظات أخرى، في سوريين، في عرب من بلدان مختلفة، في عمالة أجنبية أيضا من بلدان مختلفة، من آسيا، من أفريقيا، من كثير دول بالعالم. المواصلات ربما هون تكون النقطة صادمة نوعا ما بالنسبة للبعض، ما في مواصلات عامة، في فقط تكاسي. والتاكسي فينا نقول انه رخيص نسبيا مقارنة بكثير مناطق مجاورة ودول مجاورة. أبعد مشوار في أربيل من أقصى نقطة بعيدة عن المركز للمركز 7-8 آلاف دينار عراقي بتكون كافية وزيادة، بتساوي تقريبا $5. فما في مواصلات عامة. الشيء المهم أنه غالبية الناس تملك سيارات خاصة، والسيارات الخاصة هون للشراء رخيصة، ورخيصة جدا مقارنة بكثير من الدول المجاورة. طبعا الطرقات مخدومة بشكل جيد. الطرقات في أربيل نادر جدا ما تلاقي طريق غير مسوى بشكل جيد. الطرقات الدائرية ابتداء من شارع 100 ثم شارع 120 ثم شارع 150، هي اوتوسترادات عريضة، خاصة ال 120 وال 150 عريضة جدا وسريعة. طبعا السرعة فيها محددة لها حد أعلى، لكن يعني بتخدم المدينة بشكل رائع جدا وبتخدم السكان بشكل كبير، بحيث انها فعلا تختصر الوقت لما انت بدك تنتقل من نقطة من أربيل لنقطة بعيدة مهما كانت بعيدة. هندسة هي الشوارع بشكل دائري والطرقات اللي بتخترقها بشكل طولي بتؤدي لأنه تختصر مسافة وتختصر وقت طويل جدا فيما لو قارنا أربيل بمدينة شبيهة من ناحية الحجم والمساحة. طبعا أربيل بتضم مرافق متنوعة جدا بالنسبة للي بده يعيش في أربيل وبيبحث عن مختلف أنواع مرافق الترفيه، المؤسسات التعليمية، المدارس، الجامعات، المولات، أسواق. والأسواق الموجودة هون متنوعة بشكل رهيب جدا، وبتلبي كافة الأذواق وبتلبي كافة الاحتياجات، احتياجات الطبقات ذات القدرات المحدودة ماديا وأيضا ذات القدرات العالية جدا. من ناحية القانون والتعامل مع مؤسسات الدولة في أربيل، بالنسبة لي شخصيا الحقيقة أنها تجربة لطيفة جدا. في بيروقراطية مثلها مثل أي دولة أخرى لكن سهلة وما في تعقيدات، وبمجرد ما تمت الخطوة الأولى اللي هو غالبا بتدخل المعاملة لعند المدير، بس عطل أوكي خلص بتمشي المعاملة بمسارها الطبيعي بكل أريحية. حتى من ناحية الوقت، الوقت سريع جدا مقارنة مثل ما حكينا مع كتير دول أخرى. حقيقة أربيل بلد قانون، أربيل وكردستان بشكل عام بلد قانون، القانون فيه يحكم بشكل واضح، ما في أي تمييز ضد الأجانب إطلاقا، لا في القانون ولا في الممارسات على أرض الواقع. بالعكس تماما، الشعب الكردي والشعب العراقي بشكل عام المقيم في أربيل وحتى الغير مقيم في أربيل الموجود في العراق شعب طيب محب جدا ومرحب جدا وسخي جدا. نقطتين مهمتين جدا: الطبابة والتعليم. من ناحية الطبابة كما هو الوضع في المجالات الأخرى في أربيل، الطبابة أيضا فيها تنوع من ناحية الأطباء العاملين في أربيل، ومن ناحية المراكز الطبية والمستشفيات. من ناحية المدارس، وهذا الموضوع اللي بيهم كتير من الأهالي لما يجوا لينتقلوا لأربيل، شو اللغة اللي حيتعلم فيها الطفل، بأي مدرسة، هل المدرسة الحكومية، هل المدرسة الخاصة. الآن هون عندنا في أربيل 3 أنماط من المدارس: المدرسة الحكومية الكردية، وهي التعليم بيكون فيها باللغة الكردية بشكل أساسي. النمط الآخر هي المدارس الأهلية، والمدارس الأهلية فيها تنوع كبير،
في المدارس اللي بتكون أهلية بتعلم بالكردي وبتعلم لغات أخرى بشكل موازي، وفي المدارس اللي بتعلم اللغة العربية بشكل أساسي واللغات الأخرى بما فيها الكردي والإنجليزي بشكل موازي. في المدارس الأهلية اللي بتعلم بالإنجليزي بشكل أساسي. الآن النمط الثالث هي المدارس الدولية، والمدارس الدولية هون في من الفئات خلينا نقول المتوسطة فما فوق. في الحقيقة أنا كحدا زار ماليزيا، وماليزيا دولة متقدمة متطورة، المدارس الدولية هنا موجود منها ما هو سيء وما هو متوسط وما هو جيد جدا. مقارنة بأربيل، أربيل على العكس تماما، المدارس الدولية ما موجود منها النوع الرديء أو المستوى الرديء، موجود إما المتوسط فما فوق. المحور الأخير سمات عامة عن أربيل، مثل ما حكينا معاملة الشعب معاملة محترمة جدا جدا. وأنا هون ما عم بالغ، يعني أنا ما بفضل أقول كلمة جدا أكثر من مرة إلا إذا فعلا أنا أقصد وأعني هذا. ما حدا بيقدر يقول لك بأي مكان بالعالم ما في عنصرية نهائيا، ما في بلد بالعالم ما في إلا وفي عنصرية بقدر ما. الآن إذا قارنا أربيل بكثير من أماكن العالم، أربيل تقريبا تنعدم فيها العنصرية، وهناك تقبل واضح جدا جدا للأجانب، ليس فقط لأنهم أجانب، لا، تقبل للثقافات الجاية من أنحاء مختلفة من العالم. وهذا الشيء منعكس على حتى أربيل كمدينة، وأهل أربيل بيفتخروا أنه مدينتهم فيها هذا التنوع الثقافي. مهم جدا نعرف أنه الطبيعة والطقس في أربيل بيشبه كثير الطبيعة المتوسطية، طبيعة الشرق المتوسط، لكن بتزيد عليها بالصيف أنه عندك شهور الصيف خاصة شهر 7 وشهر 8 حار جدا جدا. لكن الشيء الإيجابي أنه ما في رطوبة، هي نقطة إضافية مهمة بتميز أربيل، اللي هي أنه في مناطق جبلية قريبة جدا من أربيل تبعد على الأقل نصف ساعة، وفي هناك شلالات، هناك مصايف، هناك منتجعات ومنتزهات كثيرة جدا، حتى بعض منها موجودة داخل أربيل. في داخل أربيل هناك حديقة اسمها بارك سامي عبد الرحمن، من أجمل الحدائق الموجودة في المدن المنطقة الحقيقة. وحتى في الصيف وفي عز الحرارة اللي بيروح لهونيك بيشعر بأنه الحرارة منخفضة أكثر من المناطق الأخرى في داخل أربيل نفسها. بالمختصر، أربيل أنا بعتبرها تحتوي على زبدة الشرق الأوسط، هي شرق أوسط مصغر حقيقة بكل شعوبه، في تنوع ثقافي رهيب، في خيارات متنوعة من كل النواحي، من ناحية الأكل والشرب، من ناحية التعليم، من ناحية الطبابة. أيضا نقطة مهمة جدا، الثقافة التركية حاضرة وبقوة في أربيل مثل الثقافات الأخرى المجاورة للمنطقة، بعكس الحالة العامة اللي عم تصير بدول أخرى اللي هي النفور من الأجنبي. أربيل مدينة عم تتطور وبسرعة هائلة، قسم كبير منها فيك توصفه بأنه حديث وحديث جدا، ولا يختلف أبدا حتى عن دبي أو عن الدوحة أو حتى عن المدن الأخرى. فيها مشاريع ضخمة إن كان من ناحية البناء والسكن، إن كان من ناحية البنية التحتية. وهيك بكون وصلت معكم لنهاية الفيديو. بتمنى أن يكون أعطيتكم أكبر قدر ممكن من المعلومات. إذا عندكم أي تساؤل أو أي استفسار اكتبوا لي في التعليقات. بشوفكم فيديو جديد، إلى اللقاء.